السلام عليكم. يا درا قلت لك الحمى تاع اليوم، هيا ارواح ارواح نديرو jus شباب. تسحقو فيه زنجبيل، نصف كاس عصير الليم، قرفة، مغرف سكر، ويوطرو تاع ما. نبدو نرابو الزنجبيل تاعنا. كي نكملو نديرو في الغراف تاعنا. نزيدو عليه هذاك الليم. هي هنا قبل ما نزيدو الماء normalement نزيد انا القرفه، انا غلطت زدت الماء، درت مغرف سكر ويوطرو تاع ماء. نسيو نميكسوها غاية. هاي انا مغرف تاع القرفة اللي قلت لكم normalement نديرها قبل ما ندير الماء. مغرف تاع لوح، نخلطو غاية. هنا القرفة قاعدة تطلع لي الفوق. المهم نقعدو نقصو الخليط هذا في قرعة ولا نخلطوه غاية، نعاودو نردو في الغراف ونديروه يبرد، ومن بعد نصفو ونشربو. بصحتكم وبصحة رمضانكم وصحة فطوركم. C'est vrai صاحبي، اليوم الحمى بزاف. على القوام تاع ال jus تاعنا هنا مازال ما صفيتهش. Bon ودرت لكم présentation صغيرة تاعه. المهم راهي شاهي صاحبي، راني عطشان حدي انا ثاني.